طنابلي تملكتنا كما يتعولوا تخلتوني مسجن بركز والزعوات سبورت حزنا قريبنا لنا فلا ما يزعوانا زخون قداي قانتا والوالين فرس عدقراتي عوتات ممزقاونا تنخيرنا نمغتصال نسرح لنا كبلو أسلتنتن تزاوتن قانتا والوالين فرس عدقرات قليسو مالو أبالاتا قانتا بحلفات سلستقدمات زمزقاوو تيت نمعقاب كم تصور دما قليسوم مرس هايلا مستوم تزاوتن أسلتنتن بمثلي زقاور صانحيت كم سبق ربي تشوي يقولوا بالميتونول أب صوتا CBA بريمير ليج إثيوبيا ساتفا كابزلوا غانتا تግራይ غانتا ولوالو يونيفرسيتي عدግራት እተሓንቲያ ካብሕልፍ 7 መርሃ ግብታት ኣብቶም ናይ መወዳእታ ማለት እውን ኣብቶም ክልተ ግጥማት ተሳዋሃቢ ምንቅስቃስ ዘርአት እዛ ጋንታ ብድምር ካብ 9 ግጥማት እዛ ዓመት ክልተ ዓወት ሓዊሱ ሓደ ጾታ ማዕረን 6 ድማ ስዕረት ብምትንጋድ ብ7 ነጥቢ ሕዚ እውን ቀይሕ መስመር ረጊጻ ኣብ መበል 18 ደረጃ ተሰሪዓላ እዛ ጋንታ 14 ጎላት ተቆፂርዋ 6 ድማ ኣብ ልዕሊ ካልኦት ጋንታት ኣቁፂራያ ሰመራ ሃፍታይ ኣብታ ጋንታ ዝዓበየን ሕዚ ድማ مدحن كخنا أب قدمت كاب استسلفوا تصاوتي حدا تتخون حزلو صبق منفس نمعقاب أب زحاشة مدراو كمزلو بمحبار دقفتون كاب قولنهم كيف الليو حاتيت اللهم حزلنا يو خناتات حريف كونديشن لنا صبق لنا حتى نسار لنا إثيوبيا جنن بريمير ليج صبق مزاجاج لنا هنا أو دقفتنا كلهم عاوننا تكونوا عاويتيار كابل توساخي ناتنت قبر مدهن ناتنا اي كيدانن خالو تصاوتي تاغانتا انتخونو نتاغانتا كاب مراد نمدحان زكالنا كله كنقبر دلواتينا يلملم تيمنا خمس فلت نا ايثيوبيا بريمير ليج لا تساتف يركب او زعما زدمو كلت بروغرامات كلت ودرات تساتفني او نا ايثيوبيا وانچانا وفتوانا ليج بريمير ليج او سكاب زلو بروغرس دمو يا فهمتيم تصبق بروغرس ناي اقولتي تصبق غزي دحلفنا نركب ያው በአብዝ በለጸ ደግሞ በርቲዕና ላስትሬኒክና ሰሪና ጽቡቅ ደረጃ ከምንሕዝ ተስፋ ዘለና ዝግጅት በጣም ጽቡቅ ነዘጋጀለና አዛይ ሰዓት ጽቡቅ ዝግጅትና ንርከብ ደገፍትና ድማ ከምቲ ቀደም አውጣውጥ ይሳናል ሰዓት ጎንና ኖሮ ሕዝውና ጎንና ኾነ ድጋፍና ተሳንላ مختلا سلطان غانتا ولوال يونيفرسيتي عدግራት ዝኾነ ጳውሎስ ጸጋይ ብወገኑ ሕዘለና ምልዓል ቀጻልነት ክህልዎ ከማ ሰልጠንቲ ቀን ስራሕና እዩ ክብል ገሊጹሎም ቀጣይ ላለበት ጨዋታ ከፍተኛ ዝግጅት እያደረግን ነው ቀጻሊን ዝህልውና ግጥማት ብስነ ልቦና ኾነ ዓቕሚ ኣብ ዝሐሸ ምድላው ኢና ንርከብ ኣብ መንጎ ተጻወትና ዘለው ህደት እውን ካብ ሕሉፍ ሕዝን ትረአ ኣብ ዝሐዘ እዋን እቲ ዝሐሸ እዩ ሕድሕድ ተጻወትና ንዓወት ዘለዎ ምልዕዓል እውን ዘሐጉስ እዩ ብሓፈሻ ሕዝን ትረአ ከም ጋንታ ወልዋሎ ዩኒቨርሲቲ ዓድግራት መሊእና ካብ ስጋት ኣይወፃናን እዚ ማለት ነታ ጋንታ ካብ ሙራድ ንምድሓን ንቐጻሊ ብዙሕ ስራሕ ክጽበየና እዩ ኣብዞም ክልተ ሰለስተ ሰሙናት ዘርአናዮም ናይ ምዕዋት ወን ዓቂብና እንተቐጺልና ዝሐሸ ስራሕ ከም ንሰርሕ በዓል ሙሉእ ተስፋ እየ ከዚህ ጋር አብሮ የሚሄደው ደጋፊያችን ከጎናችን እንዲደግፈንና አብሮን እንዲሆነን በታላቅ አክብሮት ጠይቃለሁ ኣብ 18 ጾታ CBA ፕሪሚየር ሊግ ኢትዮጵያ ቀጻሊ ቀዳም ድማ ጋንታ ወልዋሎ ዩኒቨርሲቲ ዓድግራት ምስ ኢትዮጵያ ቡና ክትጻወት እያ ተቀዳድምቲ ብሽክሌታ ግዞም ብዝግባ ክትቀምሉ ከም ዝግባ አሰልጣኒ ንጉሰ ገብረ ዮሐንስ ገሊጽሎም ንዝሓለፉ 32 ዓመታት ንስተፈላለዩ ጋንታታት በመውዳርን ሃገርን ክልልን ዘገልገለ ስልጣን ንጉሰ ኣብ ዙርያ ቀጻልነት ተጻወትን ብትኹረት ክሰርሑ ከም ዝግባን ዝሃበሪቶ ምስ ገብረ እግዚአብሔር ታደለ ዝገበረ ጻንሒት እዩ ከም ዝስዕብ ብልሳኑ ቀርብ እዩ بسكليت كاب ماونتين جميرو مالتي كاب ترى بسكليت شو عقزي إيطاليا نيرن سكاب حزي أو 3 كل تنعم تصني حلهم مالتي وتو بسكليت عب موددار يا مجمرة ماونتين تن ورداتات حزنانا أنا خيد نيرنا تن ورداتات حزن دحار يا عابل علين يا مكريت نيرو كأنا مكريت يحلفها مالتي تن كابتن ورداتات بدحريو مبرهات هايلن إن وردت دينون إن بدحريخا أو جناون والمسياتهم نيرم
كاو أنا كاب جونا كاب تا مكريت ورح خلت ورح مصنع خو نايجون عدل سلزرهكو كم عباية بجونا تتحيزة ياو سمنان شوعتن كرم تتحيزة اسكاب كل تشحن كلتن ياو عم وده دار صنيحة مالتي كاب سمنان شمونتن سكع كل تشحن كلتن بإيه كورتوا داري أو نهجر وناتوا دارك كل لين وكيلون الناتوا دارك صنيحة كل تشحن كلتن اسكاب حزن دجنا بوان ناس سلطان خوينا الناس راح يركب مالتي أبتوان ناس سلطان نتيون والمسيو بهيرا بدن كيدون وكيلي ودادير كل ون وكيلي ودادير كم قانتان دجنا والمسيو تكلب حيزية وزخوا الناس راح يركب مالتي كابوز عو خوينا ون والمسناي سلطانات تعدل بالسرخة مسارات ناي عدوش تبيس كإنستراكتور سلطانة وسيدة بإنترناشنال ليفل عندنا قدامي درجان كال أي درجان بيسافر لتوصلوا السيرتيفيكيت وردي تمهيرية كالك مهاركا سبونسر غير ياو أبرواندا على 4-5 جزء الساتفية أقدم صون للخلص السجزة الجيرة خيد الساتفية مروكو خيد الساتفية كم قانتا نسل السورحي إذا أكلون أو سبين كيدا والمستساتفة مالتي أو سبين كن اللي خلنا اسكع فرنسا أفتن قراب تعدد هزلاون ورمسكي داري MSA مالتي ودو أفريقاون نسلطاناون نود الدرون كيدي مالتي ياو بسكليت ناي نقلو سرح عندي وحصر جزيه السرحو مالتي أفتا زرخب كالا عدل عند حرزيه تقييم كالا تعدل تحلف يا سلازي أفتا زلاتك من أسي أفتا عدلهم مالتي ورد تودا راخون انتوصيو أفتانا جونيور جزيه تانا جونيور أفتا يوز زلو عدمه تانا يوز أبتا اللي تمسعبيون ببساعة ندحر زي تقييم لن نتحلفن حلفنين مناتهم لا يقول بس سلاح سلازخونه ندحر يزملس نجار يلن أبرز حزي كم تمرتنا قاعدتك هاي خير كاس صباح كرخبة يتبل نجار يكونن مالتي سبورت سلازي أبتا زرخب كايا جزء تتقام تكون لك تا تتقام كايا تقام من دجانا كم نجار كتب على لك وبرات تملكت سنة زينة سبورت تلفزيون تجراي نقطر ساعة 6 فرقان استسنادو بقد تم كتال صنيحكم نسنا مكتال فوق مسكينة